دعم من عضو مجلس القياده الرئاسي قائد المقاومه الوطنيه رئيس المكتب السياسي العميد طارق محمد عبد الله صالح حفظه الله وباشراف المجلس المحلي بمديريه المخاء نحيي اربعينيه فقيد الثوره والجمهوريه وفقيد العلم والادب والشعر والمعارف استاذنا ومعلمنا الدكتور عبد العزيز المقالح رحمه الله ان رحيل استاذ الجمهوريه والشعر والادب في هذه الظروف يمثل خساره كبيره للوطن ويترك فجوه واسعه في ساحات الثقافه والادب والشعر والمعرفه الانسانيه ليس على مستوى الوطن فحسب وانما على المستوى العالمي اننا من هنا من المخا من ميناء البن من ثغر اليمن الباسم من عاصمة المقاومة سنردد بصوت واحد بعدك سنردد بصوت الرافض ومقاوم للإمامة والكهنوت والاستبداد قائلين على نهج أستاذنا القدير اليوم غنى في المخا صوت القدر لا بد من صنعاء ولو طال السفر له ثائر بحجم شعب وكاتب بحجم أمة وشاعر بحجم الانسانيه ولد من رحم الكلمه ورضع انامل الحروف معقونه عواطفه بتراب هذا الوطن فتعشقت روحه روحه سهوله وجباله بره وساحله ارضه وسماءه انسانه وهواءه فالوطن بالنسبه له يعني كل شيء. ذلك هو عبد العزيز المقالح كان يوظف ما يريد وما تتطلع اليه هذه البلاد باجيالها بمشايخها باطفالها بكل مكوناتها ليصب في قالب شعري معين ينضح بكل ماسي هذه البلاد وما تريده عبد العزيز المقالح قال الصمت عار الخوف عار نحن عشاق النهار نبكي نحب نخاصم الاشباح نحيا في انتظار سنظل نحفر في الجدار اما فتحنا فقره للنور او متنا على وجه الجدار. ومن سوف تخضل القصيده بالندى عليه بكاء نضدته المحابر على خالد كالشمس يسطع ضوءها تؤبنه في الخالدين المآثر. كيف ارثيك؟ هل يفيد الرثاء؟ كيف ابكيك؟ هل يفيد البكاء؟ كيف انعيك؟ واليراع حيارى والقوافي تناثرت اشلاء. رحلت عن هذه الدنيا ولم تمتِ يا خالد الذكر. كالآيات في الشفة يا موقظ الفجر من ديجور غفوته ورائد الفكر في سفح وأودية مجددا فاضحا للجهل في بلد غال التخلف فيه كل أدمغة أفارقها الذي عشقته دوما وغنى للهوى لحنا واملا ارى شفق الغروب به شحوب يغادر غير راض اذ تدلى يبادله الاصيل الصمت حتى كان الكون كل خطاه عجلى لامر حل ليس لها مناص من التسليم فيما قضاه مولى وتبقى الذكريات إذا أطلت تمر على عميد الشعر جذلا الثائر ابن الفضل منتظر بسلاحه يستنفر الربع والقردعي والقردعي يهز جرمله سخرية بالذئب إن أقعى، سيعود وضاح إليك، سيعود وضاح إليك وقد ملأ البسيطة كلها سجعا، ويعود من منفاه ذو يزن، ويعود من منفاه ذو يزن ليثير من أعطافك النقعا، سيعود للأقيال عبهلة ويقيم منهم حولهم درعا. يا عزيز البلاد إن خطانا لم يزدها الشتات إلا اقتدارا أنت أسقيتنا الضحى فشربنا أنت أسقيتنا الضحى فشربنا وسع أحلامنا وطبنا خذرارا شجر الضوء لا يموت شجر الضوء لا يموت ولكن يتسامى لكي يدلث ثمارا